نحسب الله ونعم الوكيل. هذا ما كان. بعض من اللاعبين نوكلوا عليهم ربي، هذا ما كان. القسم الثاني فيه شوية كواليس. تكون مؤامرات يعني صعيبة pour un فريق اللي ينجم يشد كي تكون مؤامرة عليه. C'est pas évident في ال championnat تاعنا باش c'est-à-dire تتكل على الفريق يربح لك المقابلات الكل، parce que طيلة الاسبوع انت تحضر وتجتهد، بعد تدخل عوامل اخرى اللي العامل الخاص يعرفها. الناس اللي خطط لهذا البرنامج هذه باش تخدم فريق على حساب فرق، هاي البطولة نتاعكم وين راهي واصله؟ البطولة الان اللي يبغي يقعد في القسم الوطني الاول لازم في نهاية الاسبوع لازم ثاني عنده 150 مليون ولا 200 مليون باش يقدر يضمن الفوز. صح، ما نقولها ونعاود نقولها، اليوم حطمني الحكم. Maintenant travail de coulisses، نحب ولا نكرهه، c'est عيب ولا لا عيب؟ عيب. Maintenant c'est l'arbitrage qui décide du résultat des matchs. لو لعبت بهذه الطريقة بهذه الارادة، المباراة حتى مباراة ما نهزم فيها. نعرف واش عندي، نعرف واش نخدم، نعرف واش نصنع، ما نهزمش. نحسب الله ونعم الوكيل، نحسب الله ونعم الوكيل. C'est normal que رئيس الفيدرالية يعلم. واحنا لنا الثقة التامة في العدالة. ال travail de coulisses كاين، والناس تحسب، يحسبوا لك مع من تلعب ويحسبوا لك وين تروح ويحسبوا لك كل شيء مخطط، كل شيء مخطط، كل شيء مخطط. واللي عنده دليل يجيبه. Les coulisses، راك تعرف football des coulisses يخدموا بزاف. شوف des équipes كانوا لتحت ولا الفوق يلعبوا على ال titre. Les coulisses football كيما نقول لك تعفن يعني تخسر. اليوم انا حابين نطلعوا المستوى ماشي بهذه الطريقة. اليوم راني تصعدت للقسم الوطني الاول. C'est عيب ولا لا عيب؟ عيب.